زملائي الأعزاء، أنا الدكتور عصام شربش من الأردن، خريج سنة 2000 من دونيتسك أوكرانيا. خبرة 23 سنة في مركزي الخاص في طب وزراعة الأسنان وتجميل الوجه. الحمد لله أنا ريجيونال سيرتيفايد ترينر من إيطاليا، حاصل على الاعتماد البريطاني CPD في تجميل الوجه اللا جراحي في برنامجي العلمي، محاضر دولي في المؤتمرات الدولية في طب الأسنان والمحاضرات الدولية في التجميل. طبعا في البداية اسمحوا لي أنه أنا أشكر دكتورنا العزيز دكتور مازن دوماني على دعوته لتقديم هاي المحاضرة وعلى تنسيقه وعلى الإشراف على البرنامج العلمي كامل في هذا المؤتمر. ونتمنى للجميع أنه يكون مؤتمر مميز مع كل الزملاء اللي راح يقدموا لنا المحاضرات في أغلب التخصصات في طب الأسنان. راح نحكي اليوم عن how to prevent bruxism using botulinum toxin. أعتقد هذا الموضوع من المواضيع المهمة في طب الأسنان اللي إحنا عم منشوفها في عياداتنا من سنوات طويلة. أنتم بتعرفوا إنه إحنا في الطب درسنا يعني له علاجات معينة وله حالات معينة وله ترتيبات وتريتمنت بلان واضح، ولكن وجود البوتولينيوم توكسين أعتقد إنه أعطانا مجال أوسع إنه نريح مريضنا وبشكل أسرع في هذا المجال. فرح نحكي بالتفصيل عن كل ما بهمنا في عياداتنا على أساس نوصل مع مريضنا للنتيجة اللي بترضيه وبطلع من عيادتنا مبسوط. هلأ أنا بمحاضرتنا اليوم رح أركز بصراحة أكثر إشي على الانجكشن زونز، هي اللي ممكن تهمنا للناس اللي ما بيشتغلوا في موضوع البوتولينيوم توكسين او البوتوكس او الديسبورت او الزيامين او اي ماده من المواد اللي بنستخدمها في عياداتنا في ان كان موضوع كوزمتكس او تريتمنت. هلا بوست كوفيد 19 the past year has undoubtedly brought on an incredible amount of stress for many people. Health concerns and financial struggles have taken a toll on us both emotionally and physically. احنا بنعرف انه واحد من اهم اسباب البروكسيزم او صرير الاسنان او الضزز، احد اهم الاسباب اللي هو الستريس او العامل النفسي. Based on research published with the Journal of Craniomandibular and Sleep Practice, increased psychosocial distress during the COVID-19 pandemic can increase the frequency of TMD symptoms and bruxism behaviors. فإحنا عارفين إنه موضوع الستريس هو الأساس وكاد يكون إنه أهم سبب في موضوع البروكسيزم. انعملت هاي الدراسة مباشرة بعد أو during the COVID pandemic، انعملت بشهر 3 لشهر 10 2020. لاحظوا إنه بروكسيزم worldwide وبروكسيزم in the USA إنه في ارتفاع في عدد البيشنت اللي بيراجعوا عيادات الأسنان بموضوع البروكسيزم، وكانت النسب بصراحة مرتفعة. يعني نسبة 36% بهذا المجال بعياداتنا انه نشوفها بصراحة نسب مرتفعة. عشان هيك احنا لاحظنا بعياداتنا انه الناس عم تيجي في pain TMG disorders او TMG pain، احنا مباشرة عم نلاحظ انه من سببه اللي عم بيصير معهم من البروكسيزم، من الشد على الاسنان بسبب إن كان الكوفيد أو إن كان يعني من الحياة أو اللايف ستايل اللي عم بيعيشه. Botox for TMJ can be highly effective. In 2012, study found that
Botox treatments significant decreased pain and increased mouth movements. Following the treatment, another study found that symptoms improved in 90% in patients. بصراحة اللي عم بيعملوا البوتولين توكسين أو البوتوكس أو واتيفر أي مادة عم يستخدمها عم بيعمل يعني تحسن ملحوظ وبنسب عالية مع مرضانا. راح نكمل. What is Botox? Botox is a drug that weakness or paralyze muscle. هاي أهم هدف أنا بدي إياه من البوتوكس. أنا بهمني إنه يعمل لي نحكي ريلاكسيشنز للمسلز بالطريقة اللي هو بيشتغل فيها بالميكانيزم اوف اكشن اللي الموجود في البوتولينيوم توكسين. احنا عم نحكي عن بوتوكس. It's a non-surgical, non-invasive in treatment. هذا الاشي اللي عم بيساعدنا بعياداتنا. عم ناخذ نتائج كثير ممتازة بهذا المجال في يعني بحقن البوتوكس في موضوع البروكسيزم. راح نكمل. How does it work؟ يعني بصراحة كثير مهم انه انا اعرف كيف عم بيشتغل، وزي ما حكينا الميكانيزم اوف اكشنز. الوقت ممكن ما يسعفني اليوم انه اشرح بشكل حثيث موضوع الميكانيزم اوف اكشنز بصراحه، لانه الميكانيزم اوف اكشن باخذ وقت طويل لشرحه. احنا راح اليوم بالعاده بنشرحه بالكورسز اللي بنعطيها ان كان يعني داخل الاردن او خارج الاردن، بنعطي تفاصيل دقيقة على الميكانيزم اوف اكشنز للبوتوكس عشان لما انا بدي اشتغل بهاي المادة اعرف كيف احقن وليش عم بحقن وشو النتيجة اللي انا متوقعها من المادة لمريضي. ف Botox works by blocking a chemical that aids in muscles contraction called acetylcholine. هذا السبب اللي هو عم بيعمله بالبوتوكس في المسلز. نكمل. When the nerve sends a signal to the muscle to contract, acetylcholine is released as before, but it can bend anywhere on the muscles due to the Botox. The muscles has no idea it's supposed to contract. هذا الهدف تبعه بعد ما نحقنه بالمصل. هلا كيف أنا رح أعرف مريضي أو أنا الاستفادة كيف رح تكون؟ هل أنا رح للناس الأطباء اللي بيشتغلوا في هذا المجال من زمان، هل أنا بقدر أقارنه بالفيشل اكسبريشنز بالرينكلز بالفيس اللي أنا لما بدي أحقن إشي تجميل للرينكلز، هل نفس النتائج باخذها لما بدي أحقن بالبروكسيزم؟ أكيد مختلفة 100%، رح يكون في اختلاف، لأنه الهايبرتروفي اوف ذا ماسلز ذا مسيتريك ماسلز اقوى بكثير من الفيشل ماسلز، عشان هيك بالعاده رح ياخذ معي وقت اطول من الفيشل ماسلز. هلا وين انا بدي احقن وكيف انا بدي احقن وليش بدي احقن العضلات اللي رح نحكي عنها تباعا، وهل هي المسؤولة عن موضوع البروكسيزم ولا لا؟ زي ما حكينا بعد حقني للبوتوكس ان كان الفيشل ماسلز او للماسيتريك او للتمبوراليس او للماستيكيشنز ماسل، انا بحاجة لضعف الوقت. اذا كان عندي بالفيس انا بحاجة ل 14 يوم، فانا بحاجة الى ضعف هاي تقريبا ضعف هاي الوقت في الماستيكيشنز ماسلز عشان انا اوصل للنتيجه اللي بدي اياها، بسبب انه الماستيكيشنز اوف ماسلز مور سترونجر ماسل، فبحاجه للوقت اطول. هلا شو اللي بيهمني انا من هذا الموضوع؟ انا بيهمني في الدرجه الاولى انه the pain in the jaw is removed. once انا البين بلش يخف عند مريضي معناته انا وصلت للنتيجه اللي بدي اياها، واكيد راح تكون في التدريج وليس انه يعني بشكل سريع، راح تاخذ وقت وبالتدريج، ولكن المريض خلص بيقدر يعيش حياته، بيقدر يكون مبسوط، بيقدر يعيش اللي بده اياه، وبرجع علينا بعيادتنا يعني انطباع
كثير ممتاز وكثير انه هو راضي عن الاشي اللي انعمل له، ويعني بده يخلص منه نحكي انه للابد ما الالم هذا يرد يرجع له. هلا according to the Mayo Clinic عم بيحكوا انه ممكن يكون في عندي some side effects، بس هاي بتكون mainly temporary side effects، ما بتخوفني. ان كان عندي بروزنج ولا swelling ولا pain ما بخاف منها انا، لانه هاي كلها السايد افكتس زي ما حكينا within days بتنتهي، ما راح يعني ما راح تضل مع البيشنت. حتى ان كان لايك فلو، يعني ممكن او هيدك ممكن يصير عنده، وارد انه يصير عند البيشنت هاي السايد افكتس، بس زي ما حكينا within days بتنتهي. هلا ال FDA اعطى ابروفد للبوتوكس انه يشتغل as cosmetics and treatment. بصراحة هون احنا بدنا نركز كمان شوي لما ندخل مور ديتيلز في الموضوع، انه انا بدي اعرف وين احقن المادة، ما بدي يصير إلها سبريد او انتشار لعضلات او اماكن اخرى انا بغنى عنها. فراح نحكي في التفصيل عشان نكون دائما بالسيف سايد مع مرضانا، لانه السايد افكتس تبع البوتوليوم توكسين صعب جدا، يعني ما في عندي انتيدوت، ما راح ينحل، ما له حل، وحلوله كثير صعبة. حكينا بشكل سريع مش تفصيل، لانه هاي محاضرة والوقت مش رح يسعفنا زي لما يكون في عنا كورس فول داي. بالعادة الفول داي بنبلش من 9 بنخلص الساعة 6، نحكي from A to Z عن البوتوليوم توكسين كامل او عن الفيلرز كامل. فهنا انا رح نحكي هيدلاينز عن هذا الموضوع. طبيبنا في اي مكان في وطننا العربي انه يعرف يعني التفاصيل اللي ممكن هي غايبة عنه، فيما لو فكر يدخل باي كورس يكون متحمس انه يدخله، مش فقط والله انا بدي عشان الفيشيال اكسبريشنز والفيشيال رينكلز، انا ممكن اروح تريتمنت بعيادتي مرضاي بروكسيزم. في عندنا كثير شغلات في طب الاسنان يعني بنستخدم فيها وبنحقن مرضانا بوتوكس عشان نخلص من مواضيع ثانية. واحد من اهم هاي المواضيع اللي هو البروكسيزم. اناتومي، هون راح نشوف الفيديو، راح اشوف انا المسيتر والتمبوراليس، هدول تو جروب external muscles، external mastications muscles. already احنا في عندنا 4 جروبس، في عندي temporalis and masseter، عندي lateral pterygoid وميديال pterygoid. اذا في عندي 4 جروبس. temporalis and masseter هدول اهم عضلتين انا راح نشتغل عليهم. some cases عشان بس point، some cases in advanced cases مرات بضطر انه احقن intraorally، بس ما رح ندخل في تفاصيلها زي ما حكينا، الوقت طبعا بدنا وقت اطول من هيك، ولكن في بعض الحالات انا بضطر احقن intraorally. انا رح استهدف مع مريضي رح استهدف المسيتر والتمبوراليس. بدي اعرف اللوكيشن تبعها، بدي اعرف الجرين زون وين بدي احقن، بدي اعرف كيف احقن، وبدي اعرف اشي كثير مهم اليونتس، كم بدي احقن بكل عضلة في كل بوينت. injection zones and injection techniques، اعتقد هاي من اهم النقاط واهم المابس اللي موجودة اللي راح نحكي عنها، كيف انا بدي ارسم واحدد the most contraction part من المسيتر، وكيف بدي اطلع بالجرين زون تبعتي. هاي الرسمة ممكن نشوفها في اي موقع من المواقع، ولكن في شوية ديتيلز لازم نركز عليهم. انا لما بدي اجي احدد المسيتر والانجكشن زون تبعي،
انا في عندي في كل النون سيرجيكال فيشل استاتكس في عندي ما يسمى باللاند ماركس في كل هذا العالم، لازم هي ثابته، لازم انا احددها واشتغل عليها. بمعنى انا بدي اول ارسم الابر بوردر للمسيتر، راح اخذ من الاير لوب راح اخذ خط للانجل اوف ذا ماوث، هذا راح يكون عندي اول خط. الخط الثاني راح يكون عندي الماندبل، هاي عندي خطين. اوكي، هلا البوردر الامامي والخلفي بخلي المريض على كوتن رول، نحط كوتن رول وخليه يعض، راح تطلع عندي المسيتر، بحط ابهامي على المسيتر والموست كونتراكشن بارت، بحدد البوردر الامامي والبوردر الميديال بوردر والميديال بوردر والديستال بوردر. اوكي، شو التريكات الموجوده بهذا الماب؟ الابر بوردر، اوكي، بعد ما احدد الانجل اوف ذا ماوث بدي انزل 2 ملم لتحت او 4 ملم، ما بكفي 2، راح انزل 4 ملم لتحت، يعني هاي النقطة ثابتة ولكن راح انزل 4 ملم. ليش؟ انا في عندي مصل ريزيريوس مصل، هاي عامل بلند مع الاربيكولاريس اوريس مصل، بمعنى اذا صار إلها سبريد في من المادة عليها راح تسحب لي زاوية الفم ديستالي. هاي واحدة من السايد افكتس للحقن. هاي اول نقطة. النقطة الثانية، انا حددت البوردر، تمام، بدي اكون stay posterior to avoid reserous muscle، بدي اكون كمان بعد ما احدد اكون شوية posteriorly او شوية distally، اكون على اساس ابعد عن هاي المصل وما يصير المادة سبريد وما تعمل لي سايد افكتس. هاي اهم ماب ممكن انا احدد عليها الجرين زون تبعي عشان احقن الموست كونتراكشن بارت اوف ذا مسيتريك ماسلز. هلا بعدين هون مثلا كيف بدي احدد؟ راح تشوفوا ناس حاطين نقطة، ناس نقطتين، ناس 3، ناس 4، ناس 5. بصراحة هون بيعتمد على الكيس نفسها، بمعنى انا اذا شفت سترونج ماسل ووايد مصل انا ممكن اروح على 4 نقاط، ولكن بدي اضل بالجرين زون تبعتي، ممكن اشتغل بنقطتين. انا وانس حددت نقطتين بحقن بالنقطتين كافي. هلا في بعض الزملاء بيحدد بنقطة واحدة، صحيح، في 3، ممكن في 4، في some cases ممكن اختار اكثر، ولكن انا اللي لازم احدده بالضبط انا كم او السترونجست للمسيتر. اوكي، حددت انا نقطتين مثلا بهاي الكيس او 3، بدي ابلش احقن. طريقة الحقن ومسكة النيدل والتفاصيل هاي كلياتها طبعا انا راح احكي بشكل سريع، ولكن بالكورس زي ما حكيت نحكي مور ديتيلز. انا هون لازم اوصل اكون حقني ديب، يعني مرات ممكن اوصل للبون، لانه انا في عندي بالمسيتر انتم عارفين في عندي 2 هيدز او 2 فايبرز، في عندي سوبرفيشال وفي عندي الديب. انا لازم اغطي الديب، لازم اروح حقني يكون ديب عشان انا اوصل البوتوكس للمصل بالطريقة الصح. فانا بحقن ديب، بروح لنهايتها، بحط اليونتس تبعتي حسب الكيس اللي انا حددتها وبخلص. هلا النقطة اللي بنحكي فيها الثانية، انه عشان اخفف البين للبيشنت انا بدي احقن والبيشنت كونتراكتد، هاي نحط عليها خطين كونتراكتد. جربوها بعياداتكم راح تشوفوا اذا كان كونتراكتد البين راح يكون اخف بنسبة ممتازة. هيك بكون انا حددت المسيتر وحقنت فيها. نكمل. التمبوراليس من اصعب الارياز اللي انا ممكن احقن فيها واحدد واعمل الماب تبعها. انا راح ارسم كالتالي، راح اخذ
خط من اللاترال كانتس للهير لاين، ونفس الخط اخذ من اللاترال كانتس لنهايه الاذن، واطلع اعمل على شكل مستطيل. راح امسك بالطريقه هاي، بعمل هيك، راح يكون البدايه من الهير لاين وبالطريقه هاي. هلا ليش راح نحقن بالطريقه هاي؟ التمبوراليس التمبوراليس اتس ا وايد ماسل، احنا عارفين، وفي لها تو بارتس، في لها الانتيريور بارتس والبوستيريور بارتس، وكل بارتس له فانكشن معينه، فانا لازم احقن فيهم الثلاث. فانا بحدد وبدخل بالدبث تبعي وباليونتس تبعتي حسب الكيس، وبحقن وبطلع. هلا حقنت وخلصت تمام، بعطي مريضي التعليمات اللي لازم اعطيه اياها بعد الحقن، ومتى يحكي معي تليفون، متى يراجعني على الريتاتش، وانا بضلني على تواصل معه. بيجي يحتاج ريتاتش بنزود له، ما احتاج بنعمل اسسمنت للحاله، كم استفاد، هل بحاجه، كم يونت سيروم بنعطيه. كل هاي التفاصيل طبعا بتكون موجوده مع الطبيب، وبكون على درايه فيها، وبوصل لمريضه لاحسن نتيجه ممكن تكون غير متوقعه للناس اللي ما بيشتغلوا بهذا المجال. هلا رح نحكي مع بعض، او رح نشوف كيس انا اشتغلتها، يعني ميل عمره في بدايه العشرينات، هو طالب بدرس في اوروبا، اجاني بهذا الوضع. بصراحه هايبرتروفي، هيوج هايبرتروفي. انا لما شفت الكيس يعني بصراحه يعني عملت تريتمنت بلان يعني مطولا، حاولت شوفوا هون، طبعا انا بعد ما شفت المسيتر بالطريقه هاي جبت مسطره. بصراحه صار عندي حب فضول اعرف قديش هي المصل، فطلعت معي 5 سم ونص بصراحه عرض المسيتر، يعني بصراحه كثير كثير قويه كانت، يعني مصل. والتمبوراليس كانت كذلك، يعني لما كان يعض كان هيك في شيء يطلع بشكل كبير من المنطقه الصدغيه. طبعا هون شكل جانبي للبيشنت تمام. عملت اسسمنت للكيس، شفت وين بدي احقن، عملت الجرين زون تبعتي، رسمت، حددت، حطيت اليونتس المناسبه، عملت له تريتمنت بلان. حقنت له اول مره، رجع لي بعد 3 أسابيع، رجعت زودت له كمية معينة، طلبت منه يغيب 4 شهور، غاب 4 شهور، رجعت حقنت له، غاب تقريبا بعد ال4 شهور غاب 4 شهور كمان. وبصراحة بعد ما رجع تقريبا 8 شهور 9 شهور هيك كانت النتيجة. يعني خلص من شغلات كثيرة كان يعاني منها، ويعني احنا عارفين اهمها كان عنده الهيدك والايروجين اللي كان موجود على الاسنان، فارتاح منهم والحمد لله الامور ممتازه. هيك احنا بنكون بشكل سريع وبشكل مختصر حكينا عن البروكسيزم، حكينا عن كل التفاصيل. ان شاء الله تكون الافاده والمعلومه للزملاء اللي حابين يدخلوا بهذا المجال. ويعني لابد انه نرجع نشكر الدكتور مازن على استيعابه للزملاء، وتأخرنا بالمحاضرات عليه. ان شاء الله انه انا حكيت له بصراحة، كان في اتصال بيني وبينه، حكيت له راح اقدم كورس فيلرز وبوتوكس في اي دولة او في اي مكان، دولة عربية مهتمين بهذا المجال. اي زميل ممكن يتواصل معي، ان كان مركز اكاديمي، ان كان مركز تعليمي، إن كانت نقابة، أنا مستعد إنه أقدم كورس
يعني بسعر مخفض جدا للزملاء بأي مكان، لأول زميل بيتصل معي، وبنرتب هاي الأمور. وإن شاء الله تكونوا دائما بخير، ونشوفكم على خير، وإن شاء الله مؤتمرنا يكون على أعلى مستوى زي ما احنا متوقعين. والله يعطيكم العافية، وكل يعني كل التوفيق لكل الزملاء بهذا المجال، والسلام عليكم.